من الفنون اللي يحتاج الإنسان أنه يتعلمها فن الكلام، ومقابل لفن الكلام في فن ثاني اسمه فن الصمت. كيف أكون عندي قدرة وعندي فن للصمت وللسكوت. كيف النبي صلى الله عليه وسلم كان في كثير من أحيانه كثير الصمت، كان صمته فكرة صلى الله عليه وسلم. وصفه الصحابة بوصف عجيب، كلمة دائما يقف الإنسان عندها، كان صلى الله عليه وسلم يخزن لسانه إلا فيما يعني الناس. كلمة يخزن لسانه أي أنه كان يمسك لسانه صلى الله عليه وسلم، مع أنه هو الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى عليه أفضل الصلاة والسلام. من أعظم فوائد الصمت والسكوت الهيبة والوقار وتحرك الحكمة. كل ما الإنسان كان صمته أكثر كلما كانت الحكمة تزداد في قلبه أكثر. تجد أكثر العقلاء في الدنيا كلامهم قليل ولكنه مركز ومفيد. قال عليه الصلاة والسلام: رحم الله امرأ قال خيرا فغنم أو سكت فسلم. دائما السكوت في سلامة، السكوت في مغنم للإنسان وفي سلامة للإنسان من الوقوع في كثير من الأشياء. لهذا النبي صلى الله عليه وسلم في ليلة المعراج رأى منظر عجيب جدا، صورة الإنسان لما يتخيلها يعيد النظر كثير في طريقة كلامه. خصوصا اليوم صار عندنا الأجهزة تصور، والواحد يجيب برنامج يتكلم فيه دقائق وينشرها يشوفوها الدنيا كلها والعالم كله. النبي صلى الله عليه وسلم رأى جحر صغير، حفرة صغيرة يخرج منها ثور، ثم يريد هذا الثور أن يرجع ثاني مرة إلى الجحر فلا يقدر. فقال يا جبريل من هذا؟ ما هذا الثور؟ إيش القصة؟ قال هذه الكلمة، الرجل يتكلم بالكلمة ثم يريد أن يرجع عنها فلا يستطيع وقد طارت في الآفاق. الواحد يمكن يتكلم على إنسان، يمكن يعلق تعليق، يمكن يقول شيء في موضوع، ينتشر هذا الكلام ويروح من واحد إلى واحد، يوصل يمكن للعالم كله، وتكون هذه إشاعة بدأت من إنسان الله سبحانه وتعالى سيؤاخذ الإنسان عليها. واقعنا اليوم أن الإنسان أحيانا يتكلم عشان يبغى يتكلم، مش لفائدة معينة يبغى يوصل لها، لكن خلاص ما دام اننا جالسين نبغى نتكلم. شوف مثلا الناس احيانا يمكن تكون جالس مع مجموعة من الناس يتكلموا في كل موضوع، وبعدين كل واحد يبغى يتكلم. احيانا ما تدري من المتكلم ومن المستمع، لأن كل الموجودين يتكلموا. الكلام صار رغبة. إذا فتحت موضوع في السياسة تكلموا فيه، في الاقتصاد تكلموا فيه، في الدين يتكلموا فيه، في الطب، في النجوم، في كل شيء في الدنيا هذه تجد بعض الناس يتكلم في كل شيء. لو الإنسان تخيل أنه لو كتب في اليوم كل كلمة يقولها من يوم أن يفتح عينه الصباح إلى أن ينام، كتب كل كلمة، يمكن يجمع كتاب كامل. كيف يتخيل الإنسان هذا الكتاب هو نفسه لو قراه يخجل من نفسه أنه إيش يقرأ الكلام الفاضي كثير هذا اللي قاله طول اليوم. والكتاب هذا كله مكتوب، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. هذا الكتاب الملائكة تكتب كل كلماتك في اليوم إلى أن تمسي، وهذا معروض على الله سبحانه وتعالى. كيف ترضى أن يعرض على ربك كلام فاضي، كلام تافه في حياتك كثير؟ من خطر الكلمة النبي صلى الله عليه وسلم قال رب كلمة يتكلم بها الرجل من رضوان الله يرفع بها في الدرجات. كلمة واحدة ومقابلها رب كلمة من سخط الله يتكلم بها الرجل يهوي بها في جهنم والعياذ بالله تعالى. في رواية يضحك بها جلساءه. بهذا ينبغي الإنسان أن يزن الكلمات. كل الصفات يحتاج الإنسان يتدرب عليها. سيدنا أبو الدرداء الصحابي الجليل قال تعلموا السكوت والصمت كما تتعلمون الكلام. كمان الإنسان يتعلم لباقة الكلام، يحتاج يتعلم أنه يسكت، يتعلم كيف يمسك نفسه. لو الواحد درب نفسه أنه مثلا قال أنا اليوم ما حتكلم إلا الكلام المهم، بس اليوم حكون ساكت طول اليوم، إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. يدرب الإنسان نفسه حتى يكون هذا من أكبر أسباب ملكه للنفس ومشابهته للمصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.